اعطوني شي كارولا. ملك السيارة هاي مشترى؟ جبتها ببلاش، انا مشترى. شوف النداري قال انه صفيته يعني وعباكو قال يعني. بس حرام لو جايب له بتاع الفريمات لون برتقالي كان مشي حاله. وين ننزل؟ School ولا عماير School؟ Okay. يلا School. بدي احطك تحت الضغط هناك، المرة راح اعطيك العملي والنظري بال School يا وائل. يلا. شو وين رايح؟ وين رايح؟ ذاك يلا. هذا هذه الاستراتيجية بيقولها التمويه، التمويه النظري. يعني بتخلي الخصم يشوفك وين انت رايح، فهو راح يروح وراك، فهو انت بتغير على اليمين. وقت بتغير على اليمين بتلاقي قدامك squad بيشيلوك وانت بالهواء، بتروح على اللوبي. شوف لعن ابو شرف ال M 16. انزل. فيش سلاح. صوت. ما بغى شيء. غير مالك في اخت ال game. يا وايل. ايوه. النصيحة رقم 2. لازم ما تطلع live وولف. شاهد وتعلم وولف، لا تكتر حكي. شاهد وتعلم الاحتراف من عمك ال pro هولاند. امامي بوجهي، بوجهي هون. بلعة. لا شو ما مات؟ مات. تعال معي. غير قتل صاحبه، قتل حاله. ليش كان راح يقتل صاحبه؟ nade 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 nade. لحظة لحظة، خليك خليك خليك. في حدا؟ اه بوجهي. شايف شلون بتخلي صاحبك يعني الهاء مباشر لل enemy وانت بتسوي شغلك المضبوط. ضحية ضحية. لك فيش معي سلاح، هذا ابو طلقة هذا. عم تعيش. الناس يعملوا. وولف اخوي، قلت لك انا عم بتشاهد وبتعلم. على الاقل مو قتلته، خلينا ناخذ ال loot يا زلمه بالاول. عم روح بعدك عشان ما فنشك. لك اخذت ال AK. خذ ال M4 بدك اياه، خذها. لحظة. ال M4 فيها كل message عشان نفرجيهم من وين اللي عم يلعب. ايه مش الحال. عم تعيش على الزلمة. بدي scope عالي يا رفيق. والله بالعزيز فيش شيء. ما في شيء والله العظيم. ايش سكر الزربه هاي؟ بس لوتهم حلو هدول. والله انا اتعلم لبيت مخيف. ايش بدك يا وايل؟ يا وليه يا وليه. open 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 open. غير اموت انا. قنبلة قنبلة. وين وين؟ خلاص ايش قنبلة وين؟ عليك؟ open open open. هون مات مات هذا عندي، مات قتلته. ما عندي scope ايش اسوي؟ تعال نشيك الرزق بالله بالله بشوفك يلا بشوفك. سلام سلامات. scope عالي خرب السكوبات. شال راسه. يلا مش تحت يلا. بس المشكلة هذا شخص صار شايل اثنين، في مشكلة. فيش معي scope على مثلك عندي scope 2 انا scope 2 نيام. مثلك والله يا صاحبي. صوت برا برا برا. يعني ما عنده سماعات لو ايش؟ وين؟ سطح. ما فيش heal ولا اشي. بس يلا امشي امشي الخرا خري على اللاعب يا زلمة. تعال تعال امسك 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 امسك. عندك سموك؟ وين؟ هو امامنا بس امسك امسك امسك. revive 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 revive. زدت سموك؟ طيب زدت سموك؟ خلاص تعال خليك هيك. ما فيش ما فيش. ما عندك؟ لا لا. عندك first؟ لا لا فيش شيء، فيش loot. بش بش بش. كفو عليك. ما عنده شيء first aid؟ اوف. هات هات هات. طيب اعطيتك اياهم كلهم انا. وانا قلت لحالي فجأة صار كريم وائل، ايش عم بيصير؟ في عندي vertical grip جوا هون. وين صار صاحبي؟ وين صار؟ وين صار هذا اللي قتلته من شوي؟ وين زحف؟ الجردون وين زحف الجردون؟ هذا هون. تعال بدك شغلات، هذا عنده هون شغلات كتير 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 عنده. تعال. والله معبي حاله هذا الرجال. بدي cheek pad، ما في؟ ايش هو؟ cheek pad. مش فاهم قصدك يعني انا. مقبض خلفي للسلاح. لا لا. يلا يلا امشي. امشي لهذولاك هون. ناخذ سيارة معنا. هون نعيش شوي عليهم. ناكل بوب كورن. في drop قريب. ها لن نسمح لأحد بأخذه، إنه لنا، إنه غنيمتنا. خرب اللعبة. امسك امسك سموكات وامسك، خلاص امسك امسك امسك، revive revive. صوت بس قنبلة ان شاء الله ماشيين. هذا خايف منه انا. بسرعة اجي اساعدك بس، حرام عليك يا زلمة. اوف حلو. فيش دم، اصبر. خالصين. اخيرا cheek pad. بدك boost؟ لا لا ما معي. شو بصير مع البشر والله؟ بدي اروح اخذ drop انا. وين صار ال drop؟ عم بيجيني ضرب بس ما بعرف من وين. وين؟ قتلك درع؟ ها؟ درع 3 بس درع، درع. مدمج، مدمج درع 3. اقدر اطلع من هون؟ كلها بوتات انسى. منيح انا فرحان انه بوتات بس بين ما لوت هذا الدرع. الدرع، ال drop قصدي. يلا بدنا نروح يلا. زلمة ايش عم بيصير؟ مع كل هذا عنده درع لتحت. شوف ممكن. يلا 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 امشي. طبعا كان شوي عم يضربني، عم يجيني ضرب من بعيد بس من وين ما بعرف. انتبه. شوف شوف شوف. اللاعب ولا ايش ما بعرف. عندك drop تاني هناك. كذب. يلا روح يلا. لا في سموك ولا اشي. صاحبه ورا. هون. بدي اهرب لورا. وقعته انت؟ ايه خالص خالص هذول خالصين. الذخيرة 5 إذا في عنده، ها؟ إذا ممكن. وين الصندوق؟ معود. لتحت شوي بجوز. هون هون، هي هي. وين شايف حد؟ واحد مكان. شايف وين؟ هذا اللاعب اللي هون. راح شي صاحبه؟ رميت تركيبات M4 اذا بدك. لا عندي انا ما بدي. يلا يلا تعال تحرك تحرك بدنا نروح، يلا تعال. وين هاد؟ قتلوه قتلوه. هون ورانا ورانا. دول هون بدهم يطلعوا بس ما بعرف مشي له عندهم سيارة ما بعرف. خليك منتبه وراك كمان. ها وين نوك؟ فنشته في صاحبه ضايل بحده. حلو. بدي اتاكد انه هذا مات اللي ورانا بعدين نروح على البش. صاحبه صاحبه ضايل انت، لانه هذا انت وقعته ورد رجع. هون هرب. بس ما يشوفني من تحت السيارة. دير بالك. حلوة، كفو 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 عليك.